باسم مبادرة فولو مي تو ايجيبت ندعوكم لحضور مهرجان بورسعيد لمراقبة وتصوير الطيور من يوم 21 ديسمبر ل 25 ديسمبر. إمبراطورية مصر ومحطة الشرق الأوسط تتشرف بالاشتراك مع الهيئة المصرية العامة لتنشيط السياحة في المهرجان بورسعيد الدولي الأول للطيور المهاجرة من 21 ل 25 ديسمبر، والتعاون مع تنشيط السياحة القادمة من الشرق الأوسط بالأخص من اليابان، ويتم التنسيق لدعوة السفير الياباني والجالية اليابانية المتواجدة في مصر، والتنسيق لدعوة قنوات التلفزيون اليابانية المختلفة لتغطية الحدث. وشكرا، ونتمنى لكم مهرجان سعيد. جاهزين؟ Follow me to Egypt. كله مين؟ Follow me to Egypt.